سبحانك يا قدوس، أنت المنزه عن كل نقص والطاهر من كل عيب، الممدوح بالفضائل والمحاسن، الموصوف بكل كمال، قدوس في أسمائك، قدوس في صفاتك، قدوس في أفعالك. تقدس أن يكون لك شريك، تقدست عن الزوجة والولد، تقدست عن النوم، عن الموت، عن الفناء، ليس كمثلك شيء. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. يا طاهر، يا معظم، يا ممجد، يا سبوح، يا قدوس، يا من يسبح له ما في السماوات وما في الأرض. تقدست عن الحاجات ذاتك، فسبحانك يا رب. أبحر يا الله في اسمك القدوس، فأجد أن روحي تسمو وتسمو، وأجدني حين أتأمل اسمك هذا أخجل، أخجل من أن أعبدك عبادة فيها نقص، أو أقترب منك وأنا أحمل عيبا أو إثما. أستحي يا الله، عرفتك يا قدوس، ومذ عرفتك وأنا أبذل جهدي أن أطهر نفسي من الشهوات والملذات، من الحرام والشبهات، حتى أكون إليك أقرب، وأسعى جاهدا ألا أخطئ، ألا أعثر، لأنك قدوس تحب من قدس نفسه عن الذنوب والمعاصي. تقدست روحي بمعرفتك يا الله، وذقت طعم قربك، وسمت همتي علك أن تطهرني من عيوبي، وأقبلت عليك روحي علك أن تمحو ذللي.